ما متخوف. اجل هذا تعال، قل له تعال صورني صورني، تعال. يمشي هذا يقول له تعال تعال صورني، صوروني اثنينكم صوروني. قوم بين هاي سيارة من هاي الفول. اوه جكسارة هاي. راح نعمان والله طيق بوس بيها اخطي نعمان. روح نعمان اصعد. مقفولة. مقفولة، يسحب مقفولة. قل له شنو؟ لا مو هاي، تعال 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 يا نعمان. نعمان شنو هاي؟ جابت له لعبة ما جات. خطية نعمان متفاجئ، يضحكون عليه. يوك في يوم اشعل ابوك تعال. شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة حطونا لايكات، كتبونا بتعليقات على مود نستمر.